السلام عليكم، كيفكم شباب؟ انتم ميها؟ الحمد لله انا ميها. يوم حابة اصوركم فيديو تاني باللغة العربي انه الحمد لله انا بالبيروت اشتغلت 5 سنين وكم 6 شهور انه معلوم عربي، يعني افهم كتير عربي. انه الحمد لله رب العالمين اشتغلت وانا مبسوطة وسافرت بالسلامة بالبلدي. إنه خليني أعرفكم حالي، أنا اسمي عداني سيفو. إنه أنا بشوف فيديوهات إنه مال بنات يطلعوا برات البلد يشتغلوا لبيوت الناس، إنه ليغيرون حياتهم ولي يزبطوا مستقبلهم لبكرة يعني. بس إنه عم بشوف سؤالات غريبة كتير، يعني انتوا ليش جايين تشتغلوا ببيوت الناس؟ ليش؟ بالبلد كل ما في أكل، بالبلد كل ما في ملابس، شي يعني. عم بيسألوا سؤال غريب يعني. حابة إنه جاوبكم بالهيدي السؤالات يعني. أنا اشتغلت الحمد لله بالبيروت أول من 5 سنين. الله عطاني بعائلة مرتبة، والله بارك لي عائلة مرتبة وعطاني. أنا مبسوطين، اشتغلت بالسلامة، سافرت الحمد لله رب العالمين. بنزلكم الفيديو مع عائلتي البيروت كمان. أهين أنا عايشة بالإمارات. الحمد لله أهين كمان عم بشتغل ناس كويسين معه يعني. إنه أي شيء إنسان يطلع برات البلد ليشتغل ليغير حياته زين، ليزبط وضعه حياته يعني. يسافر يترك عائلته، أمه أبوه كل شي يترك يسافر يعني. مثلا اللبناني إنه يدرسوا ويكلسوا المدرسة، يسافروا فرنسا ليعملوا ماسترسون يعني، ويسافروا لكندا ويسافروا أمريكا. أي البلد ليش؟ ليبوا حياة حلو، حياة الزين، حياة مستقبل حلو يعني. ليش؟ في شغل باللبنان أكيد، بس ما في بكون معاشهم ماني كتير يعني. يبوا زيادة يسافروا يعني. وقت يجي للبنات اللي بيوت الناس يشتغلوا، هذا يتكرر. ما أعرف ناس ما تفهم إنه ليش ما تفهمون بنات ليش تقولون عنكم زين. تفكروا شي إنه ما في بالبلد مرة أكل ويشربون شي ويسافرين البلد برات البلد. هيدا غلط. إنه أكيد كل إنسان لتعيش حياة مرتاحة، لا عنده البيت، لا عنده سيارة، لا عنده أكل، لا عنده ملابس، كل شي لازم تشتغل في الليل والنهار. برات بلد واحد يسافر بالبلد وبركين يشتغل 5 ساعة وملابسه يجيب وإيش يجيب، وماني مضطرة يشتغل كتير يعني. برات البلد كم ساعة يشتغلوا ليأمنوا مصاري كتير ساعة يشتغلوا، ساعة ولا لا؟ لهيك يعني. بس أكتر شي يشتغلوا بنات البيوت، أكتر شي يندربون كتير إنه ما يستوعبون ولا تليفون ولا يعطوا يكلمون عائلتهم. أي شي ما يستوعبون يعني. عرفت كيف؟ ليش؟ بس أنا مثلا سافرت من بلدي أول ما عندي فيزات أوكي، أبغى حياة زين، حياة مرتب، أبغى أعيش. طلعت برات البلد، صارت لبنان، اشتغلت الحمد لله رب العالمين. كل شهر يوصل شهري يعطوني راتبي، وما في شي نتكانى أو هيك. كل شي الحمد لله. أنا اشتغلت بالسلامة، أنا مبسوطة، رجعت على بلدي. لهيك إنه لازم تدعمونا، لازم بتكونوا عائلتنا يعني. إننا تركنا جينا لبيتنا، ما في حدا يسرك علينا، ما في حدا يسوقنا، ما في حدا ينازعنا. هذا كله إجينا من بيتنا. إنه أنتوا تكونونا بيت تاني، تكونونا عائلة تاني، إنه ما ننساكم، نسافر بعدين نشتغل لعنكم نخلص. انتوا سووا معروف معنا يعني. تسألوا سائلة قريبة في إنترنت بيتكم، في كهرباء، في موية، في مدري
سؤالات كتيرة يعني. أنا شفت واحدة مدام تصمم واحدة بس كتير يعني حابة أنزل أسوي فيديو باللغة العربي يفسركن بالبلرنا شوية يعني. شفت هذيك مرة I should speak إيجا بالبلرنا. أنا مبسوطين وفرحانين كتير ودا البلرنا فرجع العالم كله إنه الحمد لله رب العالمين. أنا كمان بدي أسوي لكم بوست صورة شو فروت شو أي شي أكل من إثيوبيا. إن شاء الله بسوي لكم فيديو أنتوا تشوفوا. أنا إنه ما سألوا سئلة قريب يعني إنه لهيك حابة أسوي لكم فيديو. سووا لايك شير باي.